اذا راكي تحوسي على انجح وصفه mon goûter، نقول لك هذه ليك، ما تراطيهاش. ديروا الوصفة حفظ لانه راح نشارك معكم اهم سر لنجاح الجينواز، وتقدروا تعتمدوها حتى في وصفات المشاريع وانتم مطمنين. اذا على بركة الله، في un récipient نحط 5 بياض البيض مع رشه تاع ملح ونضربه مليح. هو يبدا يدير هذيك الرغوه البيضاء، نزيد له نص كاس سكر عادي cristallisé ونحطه تدريجيا. نكمل نضرب حتى تولي عندي une meringue، ونزيد لها الصفار حبه بحبه، يعني تدريجيا، ونكمل نضرب. بعدها بنفس الكاس نزيد نص كاس تاع زيت كذلك تدريجيا. في النواشف غربلت كاس تاع فرينه مع ملعقة فانيليا وملعقتين اكل تاع مايزينا، وهذا هو السر اللي كامل يخبوه. فرغت الخليط في الصينية وما تاخذش وقت بزاف في الطياب. بعدها خليتها تبرد de côté. في un bol حطيت ملعقة كبيرة chocolat à tartiner مع ملعقتين مربى الفريز، نخلطهم مليح ونطلو بهم النصف تاع الجينواز ونخلوها تحكم روحها في الثلاجة باه يسهل علينا التقطاع. وفي الاخير glacé.